السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ صحة عواشيركم وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. الله يجعل هذا رمضان ان شاء الله يدخل علينا بالهنا والصحة والفرج ان شاء الله، ويرفد علينا هذا الوباء ان شاء الله. بهذه المناظر الربيعية نهنيكم ونهني الدول العربية وخاصة دولتي وهي الجزائر الحبيبة. بغيت نقول لكم البنات سمحوا لي على هذا التاخير اللي درته، parce que على بالكم toujours راني مع le mari تاعي و toujours المرض معاه، ما عنديش كاع الوقت، سمحوا لي. وكما قلت لكم البنات شريت واحد الحويجات لهذا سيدنا رمضان، بغيت نوريكم شي شريط وان شاء الله يعجبكم هادشي. قلت علاش ما نوريكمش طرق باريس، مع رانا عاودوا دارونا الحجر الصحي، حبسوا الوليدات من les écoles، شوفوا الناس ما كاينش بزاف، ما بلعوا كلش، بلعوا les magasins، بلعوا même هذوك الحوايج كنت باغي نبعثهم كلش تبلع البنات. صافي في 2 semaines وزادوا هاد الايام، صافي من lundi prochain غدوه ان شاء الله ما كاش اللي يمشي l'école. والله يجعل ربي يرفد علينا هاد الوباء. وصحة رمضانكم، قعدوا معايا باغي ندخل لداخل ونوريكم شي شريت. كما تشوفوا البنات راني دخلت للدار وباغي نوريكم شي شريت وان شاء الله يكون في المستوى. شوفوا هاد البراد، هاد ال doré هذا شريته المرة اللي فاتت، في فايت شهر. وهاد الكيسان هادو كما كتشوفوا هذا service à thé شريتهم في l'argent. انا ما نحسبش، انا نحسب هذا شريته شريته argent، même كي جيت لقيتها doré. بالك غدوه ان شاء الله نبدلهم، سنا نوريكم. شوفوا ها هو فيه هادو هنايا باش ترفدي لك على سمحوا لي راني رافده الكاميرا au même temps راني رافده التليفون au même temps رافده ال plat شوية ثقيل. كما قلت لكم البنات ها وين كاس، ها وين هذا عنده، هذا en doré غدوه ان شاء الله نبدلهم. وما هذا البراد شريته من ال marché، ها هو كلشي زاج فيه ولا ما باش نخليه. هادو شريتهم 45 اورو، هذا بلا براد، البراد شريته مرة واحدة. هذا فيه 6 تاع الكيسان وفيه هاد ال plat ها هو وين هنايا. فيه هاد ال plat هنايا. هذا راه داير لها la colle je crois ولا سكوتش. هو وين راني قلعت غير طرف منه، راه فيه فاني هو فيه كل المرايا. هو وين وفيه 6 تاع الكيسان. وشريت هذا porte-bougies، هذا شريتهم 12 اورو. هو شريت زوج، شريت هادي هما وينه يرفدو 3 تاع الشميعات، وشريت هادي هيا وينه. وهاد الايام ان شاء الله بالك باذن الله ان شاء الله قدام رمضان نوريكم البيت كاع بكامله. ان شاء الله غير parce que الحويجات كاع اللي كنت شاريتهم راني عادة كاع ما جبتهمش، راني مخلصة وكاع مع اللي كنت عادة نبنتر، وهاد الدار راني عادة نبنتر فيها مع جال هذا. الحجر الصحي ما كانش، c'est interdit باش يدخلوا عندك الناس هنا، عليها جات ثقيلة شوية خدمتها وعييت البنات، لا غير عييت. اما ان شاء الله هاد الايام ان شاء الله نكملها ونجيب، parce que درت téléphone les magasins كاع اللي راني شاريه عليهم، قالوا لي باش يجيبوا لي صوالحي ان شاء الله. كما قلت لكم البنات، شريت هادو زوج تاع les bougies، هادي وهذا، وشريت هادو les portes، هادو فيهم غير فات، هادو تقدري تقلعي هاد المغارف وتعمريهم بالمكسرات، هما وينه، ولا فين ديري هنايا نسكافيه وديري السكر. فيها ثلاثة هاهي. فيها ثلاثة، شريتها هذه، شريتها 45، وهذه شريتهم 2 اورو، ما عقلتش شحال شريتها، je crois 10 اورو، ما عقلتش. وهاد ال plat فاني البنات شريتها هواوين كما كتشوفوا، هذه ماشي زاج، parce que كاع اللي راهم يديروهم زاج، هذا حديد. هذا فيه هنا وين زعما ترفدي هكا البراده، ترفدي كاع ال service، شوية ثقيل. وهنايا البنات كما كتشوفوا هاد الكيسان فيهم النجمة والهلال، هيا وينه تاع العالم الجزائري، ها وين هما. عجبوني البنات من صغار صغيرين، كما انا ما قدش نشرب الاتاي بزاف، هادو اللي قولي في السحور ان شاء الله. الله يطولنا العمر ويوصلنا لهذاك النهار ان شاء الله، كاع المسلمين ان شاء الله. وكما كتشوفوا هاد ال service هنايا، service à café، ها وين كاين فيه فناجيل هما كبار، وفيه هادو صغار كيسان، فناجيل، وانا نقول فناجيل تاع القهوة، وفيه فناجيل تاع الحليب، حليب القهوة هنايا اللي بغى، كان اللي بغى يشرب القهوة بالحليب في رمضان. وفيه les sous-tasses، هاي هما les sous-tasses تاعهم. شوفوا هاد الفناجيل الصغار، هادو ملاح للقهوة، هكا فنجيل القهوة مع السحور ولا مع الفطور ان شاء الله. وهذا تاع الحليب، قهوة بالحليب، اللي باغي القهوة بالحليب، انا من محبي القهوة بالحليب. ها وين. وهادو كما قلت لكم شريتهم اكسيون، شريتهم 2 اورو، 2 اورو. ها فيها وحده فيها ايترو 1 لتر 500، وحده 2 لتر، وحده 3 لتر. الكبيرة ترفد 3 لتر، مليحة للخبز هكا ولا les gâteaux، ولا تغسلي فيهم حاجة هكا تاع سلاطه ولا. 2 اورو. كاين كبارين عليهم، انا بغيت هاد les couleurs. وهادو les porte-manger كما كتشوفوا شريتهم 2 اورو ولا 1.50 اورو، شريتهم aussi من اكسيون. هادو زوج شريتهم اكسيون، وهادو شريتهم من ال magasin هنا في باربيس. وهذا الاخر، هذا شريتها للطباخ، شريتها 2 اورو، وريحتهم ما تامنوش كي دايرة البنات. هما وينه شو كي داير ريحتهم، راني غير حليتها الريحة فاحت في الدار. وان شاء الله هاد الشيء يعجبوكم، والله يجعل ربي يدخل علينا رمضان بالهنا والصحة، والله يرفد علينا هاد الوباء، والله يرحم موتانا، والله يشافي مرضانا، والله يخلينا الاهل تاعنا، وان شاء الله كاع نلقوهم بخير على صحة جيدة، والله يفرح كاع المسلمين ان شاء الله في العيد ان شاء الله. وبهذا الشيء نقول لكم البنات، دمتم في رعاية الله وحفظه، وصحة عواشيركم pour la deuxième fois. وصحة رمضانكم، وكل عام وانتم بخير. bisous عليكم البنات.